ايوه، هو ده منيو الاسبوع اللي بيخليكي مش محتاره طول الاسبوع وتساليهم تاكلي ايه يقولولك اي حاجه. بنعمل مع بعض كل اسبوع منيو الاكلات، سفره كامله ل7 ايام، حلو وحادق، علشان ولا تفكري ولا تحتاري، عليكي بس تختاري. كمان كل اول شهر بنعمل معانا منيو كامل للشهر، 30 أكلة ل30 يوم. أهلا بيكم في قناتنا التانية، فكرة وطبخ مع إيمي 2. لو أول مرة بتشوفيني هتمنى منك تعملي لايك للفيديو واشتراك ومتابعة لو أول مرة بتشوفيني علشان يوصلك كل جديد. كل الوصفات دي عملناها مع بعض على قناتنا الأساسية، فكرة وطبخة مع إيمي. هسيبلك كل اللينكات أو الروابط بتاعتها في صندوق الوصف تحت الفيديو علشان توصلي ليها بكل سهولة. وكمان هنشرح شرح سريع للوصفات كده واحنا بنتفرج عليها. ونبدأ مع بعض بأول يوم في الأسبوع. أول يوم في الأسبوع كان عندي دبابيس فراخ كده، وحبيت إن أنا أعملها بطريقة مختلفة، تنفع مع رز تنفع مع عيش، حلوة جدا. غسلت الدبابيس بالطريقة العادية، ملح ودقيق وخل وليمون، وشطفتها كويس جدا. هبدأ بقى إن أنا أجيب بصلاية كبيرة كده مبشورة في الكبة، وأحط عليها ملح، فلفل أسود، كمون، معلقة كبيرة من صوص الباربيكيو، ومعلقة كبيرة من دبس الرمان لو متوفر عندك، هيدي طعم ومزازة حلوة جدا. هقلب بقى البصلة مع كل الحاجات دي كويس جدا جدا، وابدأ ان انا اتبل بيها دبابيس الفراخ. قطعت كده حلقات من البطاطس تحت عندي في الصينية، هرص عليها دبابيس الفراخ اللي متبلة بالبصل المبشور بكل الحاجات اللي قلنا عليها. حطيت لها حوالي نص كوباية من المية وغطيتها كويس ودخلتها الفرن. حسب بقى حجم الدبابيس، ممكن تعمليها بأجنحة، ممكن بفرخة تقطعيها كده 8 قطع، هتكون رهيبة. طلعتها وكانت بالشكل ده. اعملي جنبها شوية رز بشعرية، كليها بالعيش، بجد تحفة جدا جدا. الأكلة اللي ما تقولش لأ أبدا. هتعمليها ب1/4 كيلو مفرومة هتأكل معاكي، هتعمليها بنص كيلو هتأكل وتوفر وتفرزي منها كمان. هي كفتة الرز هنعملها مع بعض في البيت بدون الحاجة بقى المفرمة الجزار. هقولك ازاي ما تشققش ولا تتفكك منك، هتطلع متماسكة بالشكل واللون ده، وطعمها وتتبيلتها خطيرة جدا. هنشتغل على نص كيلو من اللحمة المفرومة. جبت معايا في الكبة حباية كده من المتوسطة لكبيرة شوية، حطيت معاها كمان حباية من الفلفل الأخضر، 3 فصوص من الثوم، نص ربطة من الشبت والبقدونس والكزبرة، نص ربطة من كل حاجة. فرمت كل ده مع بعض كويس جدا جدا في الكبة. هفضيهم في بولة واخلط عليهم نص كيلو من اللحمة المفرومة، واحط عليها بقى الدقيق بتاع الرز. دقيق الرز ده بجيبه جاهز من السوبر ماركت. حابة ان انتي تغسلي الرز وتسيبيه يتصفى وينشف وتطحنيه في مطحنة التوابل، مفيش مشكلة. احط بقى دقيق الرز لغايه ما الخليط يكون متماسك زي خليط الكفته اللي احنا عارفينه، ونبدا بقى ان احنا نحط لها التوابل: ملح، فلفل اسود، توابل لحمه، رشه قرفه، رشه كزبره، كمان شويه صغيرين من البيكنج باودر عشان تنفش كده وتكون هشه معاكي. واعجنها كويس جدا جدا، وابدا ان انا اخد شويه بشويه واديلهم فرمه كده في الكبه علشان تنعم معايا. وابدا ان انا اشكلها صوابع واحمرها بقى في زيت غزير كده على نار متوسطه. واعمل لها الصلصه بتاعتها: فصين من الثوم، وانزل عليهم بالطماطم كده بعد ما الثوم ريحته تطلع، واحط لها ملح، فلفل اسود، رشه كمون، رشه توابل كده، واسيب الصلصه دي تتقل معايا، واخلص بقى تحمير الكفته وانزلها في الصلصه. اعملي جنبها شويه رز بشعريه خطيره جدا جدا. نص كيلو اللحمه بجد بيرمي معاكي كميه حلوه قوي، تقدري تعملي منها، تقدري تفرزي، بتكون اكله مشبعه وخطيره جدا. شايفين الصلصه كده والسمك بتاعها حلو قوي. الكفته اللي في الصلصه دي بجد رهيبه كده مع الرز بالشعريه، والمحمره كده تفضلي تنقنقي فيها بجد ما بتخلصش. اكلتنا اللي بدون لحوم النهارده وهي المحشي: شويه خضار كده هاتيهم، فلفل، بتنجان، كوسه، وتعالي بقى احشيهم، وهقولك على طريقه للتسويه بجد عبقريه. هتعملي محشي الحله ومحشي الفرن في صينيه واحده، ايوه زي ما بقولك كده. جبت الصينيه بتاعتي، وبعد ما حشيت المحشي بقى وعملناه بالتسبيكه والخلطه وكل حاجه زي ما انتوا عارفينها، رصيناه في الصينيه وحطيت لها مقدار الشوربه كده المظبوط، ورفعته معايا على البوتاجاز وسويته بالطريقه العاديه جدا كاني بسوي المحشي في الحله. وبعد بقى ما يستوي وخلاص قرب يتشرب كده الميه اللي فيه، بجيب معايا معلقه كبيره من معجون صلصه الطماطم، هخففها شويه بالشوربه، شويه ملح، شويه فلفل اسود، هحط لها كمان معلقه كده من السمنه او الزبده مدوباهم، وابدا ان انا بالفرشه ادهن الوش كده بتاع الصينيه. طبعا الصينيه خلاص استوت معايا 100%. هبدا بعد ما ادهنها اخدها معايا في الفرن تحت الشوايه على طول.
تحت الشواية، بس مش محتاجة ان انا اشغل الفرن اطلاقا عشان المحشي ما يتكسرش ولا يعجن، لغاية ما تاخد معايا اللون الحلو ده. والله بقى على الجمال والريحة. محشي مستوي تسوية البوتاجاز اللي كلنا بنحبها، محشي الدايب الحلو ده، وكمان اخد اللون وطعمه وريحة الفرن، حاجة بجد ما تتوصفش. جنبها بقى اعملي شوية شوربة خضار، شوية لسان عصفور، قطعي معاها كده شوية خضار كمان، بتكون خطيرة. أكلة حلوة بجد، بالنسبة لي بتكون أحلى من اللحوم مليون مرة. طب ما تجيبي لفة جلاش وتعالي نعمل لهم تحلية رهيبة. الجلاش عندك بدون ما تورقيه ولا تدينيه وتقعدي ورقة ورقة كده ترصيه، هنعمله بطريقة مختلفة وحلوة جدا جدا. جبت لفة الجلاش، حطيت نصها في الصينية من تحت، وبدأت ان انا احط معايا الحشوة اللي انا عاملاها. كوباية ونص من الحليب، 3 معالق من النشا او الكاستر، قلبتهم كويس قوي وحطيتهم على النار. عملت خليط المهلبية، حطيته على اوراق الجلاش، حطيت باقي نص اللفة، وبدأت ان انا اقطعها ورشيتها كده بشوية من السمنة ودخلتها الفرن. هتدخل الفرن تطلع معاكي تكوني مجهزة لها كوباية كده من الحليب. الحليب يكون من دافي لسخن شوية، عايزة تحليه بالسكر مفيش مشكلة. وهبدأ بقى ان انا اسقي الجلاش اول ما يطلع على طول. حطي له كمان رشه من السكر البودره لو انتي ما حطيتيش سكر في الحليب. قد ايه سهله وبسيطه وطعمها خطير. في الصيف تاكليها بارده، وفي الشتاء تاكليها كده وهي سخنه وغرقانه في الحليب بتاعها. بجد يا جماعه تحفه، واسرع واسهل منها مفيش. طب لو قلتلك ان كميه الصدور المشويه اللي انتي شايفاها دي كلها بصدر فرخه واحد، والسر بقى في ايه؟ السر عندنا في التقطيعه بتاعه الصدور نفسها. ما عدتش بشتري ابدا صدور بانيه كده متقطعه وجاهزه مخليه. بجيب الصدر على بعضه وببدا ان انا اقطعه بالطريقه اللي انا وضحتها لكم في الفيديو. عملنا منها المشوي بالشكل ده، وكمان شويناه على الطاسه، وعملنا منها المقلي المتحمر بالتتبيله بتاعته الرهيبه. وما شاء الله عمل معانا كميه خطيره جدا جدا. ايوه، كل ده بصدر فرخه واحد. تعالوا نشوف بقى التتبيله. ممكن تستخدمي الزبادي او الحليب، حطيت معاه شويه صوص باربيكيو، صويا صوص، حطي دبس رمان لو عندك، ملح، فلفل اسود، حطي معاكي كمان كاتشب لو انتي حابه. لو مش متوفر عندك اي حاجه من الصوصات، بصل وتوم بودره، رشه زعتر، توابل فراخ، رشة بابريكا. قلبي كل ده مع بعض وانزلي بيهم بقى على الصدور الفراخ. يفضل تسيبيها 4 ساعات اقل حاجة. سخني طاسة كويس جدا جدا، وابدأي ان انتي اديلهم صدمة كده على الجنبين، وسيبيهم لغاية ما يستووا معاكي. مش بياخدوا وقت في التسوية خالص. مع شوية مكرونة بالصلصة كده بتكون خطيرة جدا جدا الأكلة دي. جربتي تجيبي كبد الفراخ وتسلقيها قبل كده وتحضري منها كبده بلدي بالطشه؟ تعالي اقولك نعملها ازاي. كبده الفراخ بعد طبعا ما غسلتها ونقعتها كويس جدا، جبت حله فيها ميه، الميه داخله على الغليان، فيها رشه فلفل اسود ورشه قرفه وحبهان ورق لوري. نزلت كده بكبده الفراخ، يا دوبك بس لونها اتغير واخدت صدمه، هبدا ان انا اطلعها. هسيبها تبرد تماما علشان اعرف ان انا امسكها واقطعها. هقطعها بقى ما شاء الله بترمي معايا كميه كبيره، لان بعرف اقطعها شرايح كده زي ما انا حابه. هسخن طاسه معايا، هحمر فيها بصل وفلفل الوان زي ما انتي حابه بقى الكميه. وبعد كده هبدا ان انا انزل بالكبده واحط لها الملح والفلفل الاسود، رشه حبهان وورق لوري مطحون، رشه توابل كده مشكله او 7 بهارات. بعد كده هوزع الكبده في النص شويه ونعمل لها الطشه. الطشة عبارة عن فصين من التوم كده مفرومين، عليهم رشة كزبرة، وتشيهم بالخل، وابدأي قلبي كل الجمال ده في بعض. والله على الريحة، حلوة جدا جدا. كبدة تحسيها كبدة بلدي خطيرة. جنب عيش بقى شوية بطاطس محمرة، اعملي جنبها طحينة، اعمليها مع مكرونة بالصلصة. في كل حالاتها بجد تحفة. طريقة التقطيع بترمي معانا كمية حلوة جدا. تقدري كمان تعملي القوانص معاها بنفس الطريقة زي ما انت عايزة. وصفة السمك بتاعت الأسبوع ده من أحب الوصفات لقلبي، وهو السمك السردين. السردين معايا يا يتعمل في الصاج يا بلاش منه أحسن. بجد أحلى وأطعم طريقة تاكلي بيها السردين بعيدا عن القلي والشوي. هبدأ بقى إن أنا أجيب السمك، ببدأ أنضف الجزء بتاع البطن كويس قوي، وبسيبه بالجزء بتاع الراس كده زي ما هو بيكون شكله حلو. هغسله كويس وابدا ان انا اتبله بالثوم والليمون والخل وملح ورشه كمون، رشه صغيره فلفل اسود وكزبره، بالطريقه العاديه بتاعه تتبيل السمك. هسيبه على جنب واحضر معايا في الصاج بقى. هقطع بصل وفلفل وطماطم وادعكهم معايا بملح وفلفل اسود وشويه من الكمون وشويه من التتبيله اللي تبلنا بيهم السمك. هفرش بقى الخضار ده كله وابدا ان انا اجيب السمك ارص عليه، وشويه من الخضار كده اللي انا كنت عاملاه على الوش،
وابدا ان انا احط شرايح من الليمون بدون اي سوائل، ادخل الصاج ده الفرن. بيقعد اقل من نص ساعه لان السمك مش بياخد وقت في التتبيل خالص. ودوقي بقى الطعامه والجمال، مش قادره اوصفلك. الخضار اللي تحت السمك ده بجد طعمه احلى من السمك نفسه، خطير. والسمك دايب كده واخد لون وش حلو قوي. بعد ما السمك يستوي بولع له الشوايه ياخد لون حلو. هفكركم تاني حبايبي ان كل الوصفات دي عملناها مع بعض على قناه فكره وطبخه مع ايمي. هتلاقوا كل الوصفات دي اللينكات بتاعتها في صندوق الوصف تحت الفيديو، علشان اللي بيسالني عليها دايما. من ساعه بقى ما عملت لهم الوصفه دي وهم عايزينها في فطار وفي غدا وفي عشاء. الفطاير بتاعت الطاسه الخطيره، الكميه دي كلها بنص كيلو من الدقيق. عملتها لهم بقى في الغدا بطريقه تحفه جدا جدا وبدون لحوم، موفرة واقتصادية ومغذية وكل حاجة تقدروا تتخيلوها. 4 كوبايات من الدقيق، نص كيلو، حطيت عليهم معلقة كده كبيرة من الخميرة، سكر، رشة ملح. قلبي كله مع بعض واعجنيه بميه دافيه وسيبيه معاكي يخمر في مكان دافي. ابدأي هاتيها بقى وقسميها لكرات وحطي بقى الحشوة كنا عاملين معانا حشوة بطاطس مقطعها مكعبات صغيرة. وجبت طاسة حطيت فيها فصين من الثوم وبدأت ان انا اشوح معايا البطاطس. حطيت لها ملح، فلفل اسود، حطيت كمان بصل. حطي فلفل او فلفل الوان لو انتي حابة. تبلي البطاطس بقى وما تنسيش الكمون، بتدي طعم حلو قوي مع البطاطس. زودت لها معلقه كده من الكاتشب وسبت البطاطس على نار هاديه لغايه ما تستوي مع شويه من الميه. ولما الحشوه بردت قفلت بقى الفطاير بتاعتي وحشتها. وعلى طاسه مدهونه شويه صغيرين من الزيت على نار هاديه بدات ان انا اسوي الفطاير. وحطيت مع الحشوه جبنه موتزاريلا. دوقوها بقى واستمتعوا بالجمال. خطيره جدا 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 وبدون لحوم، وبجد حاجه كده منقذه بمعنى اصح. اتمنى المنيو ان شاء الله النهارده يعجبكم. ما تنسوش تعملوا لي لايك للفيديو واشتراك ومتابعة، وانتظروني في فيديو جديد ووصفات جديدة. مع السلامة.